يقول يبيك بعدني ياك لا ترخصي بيك، لو يجبرك في شيء نفسك ما تبغاه قل له على خشمي وحاضر ولبيك ما دامك انت وكل ما فيك يفداه. لا تقول انا وانا انت وش فيك، هذا ابيك اللي من الحق ترعاه، هو اللي يتعب لك، هو اللي مربيك، هو اللي عدك ذخر من هم دنياه، هو اللي يفخر بك، هو اللي مسميك، هو اللي يسهر لك ونومه فلا جاه. لا تكبر عقبه تشك بمباديك وتغريك نفس السوء باللا مبالاه، عليك باللي من محبتك يوصيك، من قبل كان الناس تشري وصاياه، لا سرت في دربك ورجله تباريك، توخر اليسار حذر تعداه، يومك صغير يسابقك لجل يرضيك ويشلك من القاع من فوق يمناه، ولو جاك صوته لو على البعد يدعيك فز بعجل لا تنتظر صوته يثناه، يومك صغير إن قلت يابه يلبيك والحين جاك الدور وترد لباه، ونلزمك في حاجته أجر ويجيك رزق من الله من قضى حاجته آباه، يومك صغير إن قلت يابه أبي ذيك ما رد لك خاطر بشي تمناه، ولا حكى للناس وقف حكاويك لا تسولف الغيرة ولا تقطع حكاه، يومك صغير تسولف بكل ما فيك ويضحك الحكيك لو جهل كل معناه، ولا جلس ياكل فلا تمد كفيك قبل يمد المائدة لك اليمناه، ليكم بكيتي ولا شيء بجد بجد، ولا جلس ياكل فلا تمد كفيك قبل يمد المائدة لك اليمناه، يومك صغير تخرب الأكل بيديك ولا زعل منك ولو كنت تملاه، ولا نهاك افطعه والصبر يعفيك من ضيقة الدنيا وهم المعاناة، يومك صغير تجيه تبكي ويرضيك في ذمتك من هو يسوي سواياه، وانشد يتيم الأب والرد يغنيك لا طاحت دموعه على شان طرياه، ما يبغي الدنيا ولا ذي ولا ذيك وده يشوف يبيه ويحب ما طاه، إن قصرت نفسك ترى عادي يمديك تغانم اللي جاي والماضي انساه، ابيك بع دنياك لا ترخصي بيك لو يجبرك في شيء نفسك ما تبغاه، وان كان تبغى جنه الخلد بيديك بره ويرضى ربك ان حس برضاه. صح الله لسانك حمد الغيبي، انت اثرت اكيد، احنا نقول الله يعين من يتابعنا الحين زميلتنا حصه، انا اسف جدا والله غالية علينا، لو ادري والله ما القيتها لكن هي مثل ما طلبتها يا محمد والله.